أعزائي طلاب الصف السادس الإعدادي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدي وياكم اليوم درس جديد من دروس اللغة الإنجليزية، ونبدي بالدرس الثالث من الوحدة الثانية، Unit 2 Lesson 3. موضوع الدرس Airport Security، اللي هي أمن المطار. Vocabulary، المفردات: Baggage، Conveyor belt، Declare، Dispose of، Unattended. Look at the pictures. Which places do you go to before boarding a plane? Which do you go to after getting off? Get off معناه النزول من مكان، نزول من طائرة مثلا. What happens in each place? Listen and check your ideas. المطلوب أن تباوع على الصور وتشيك أي مكانات تذهب قبل ركوب الطائرة وإلى أين تذهب بعد النزول من الطائرة إلى آخره. هذه ما راح، بس فقط أخليك تسمع ال audio. Section 6. Listen and check your answers. Conversation 1. Hello. I'd like to ask you a few questions about your baggage. Of course. Could you tell me who packed your bags, please? We did. Last night. Since then, have you left your baggage unattended at any time? No, we haven't. Are you carrying any sharp objects, gases, or chemical products? No, we aren't. Has anyone asked you to carry anything in your baggage for them? No, no one has. Thank you, sir. Have a good flight. Conversation 2. Good morning, sir. Would you put your bag on the conveyor belt, please? Oh, of course. What is that machine for? It x-rays your bag. That way we can make sure you're not carrying anything dangerous. But I'm not. I'm sure you're not. But we have to check everybody's bag. That's the rule. Could you empty your pockets, please? Sure. Now, please walk through the metal detector. Is there anything left in your pockets? Oh, yes. My keys. Sorry. That's all right. Just put them in the tray and walk through again. Thank you. Have a good flight. Conversation 3. Shall we get some magazines before boarding? That's a good idea. Let's get some drinks too. I'll stay here with the bags if you want. Can you get me an orange soda? Of course. Would the owner of a red nylon bag with green straps please come and get it immediately? Reminder to all passengers, please do not leave your baggage unattended. Unattended baggage will be disposed of by security staff. What does that mean? It means you should always have your baggage with you. If you don't, someone from security might think it has something dangerous in it and take it away. Oh, no. What's the matter? I think that's my bag. Conversation 4. May I see your passport, please? Certainly. Are you travelling alone? No, with my wife and my son. Could I have their passports? Here you are. Are you travelling for business or pleasure? For pleasure. Where will you be staying? With my brother in Baghdad. Thank you. Enjoy your visit. Conversation 5. Good morning. Do you have anything to declare? Well, I've brought some gifts for my aunt and uncle. What have you brought them? A book for my uncle and some chocolates for my aunt. Are you carrying any cigarettes, plants, or animals? No, I'm not. Which bag is yours, please, sir? The red one. Could you open it, please? Yes, of course. Well, that's fine then. Have a pleasant stay in Baghdad. Thank you. Okay. نجي ل look at the sentence from the dialogues. Which ones are، هذه الجمل مأخوذة من المحاورات اللي استمعتوا لها. Which ones are، أي من هذه الجمل هي used to، تستخدم ل make polite request، يعني لأداء طلب مؤدب. Polite request، make suggestion، لعمل اقتراح، give advice، إعطاء نصيحة، make an offer، تقديم عرض. فأني أشرتهن PR يعني polite request، S أو S، ما كفاني المكان فقط كتبت S. أو suggestion يعني الاقتراح، ال O offer و PR يعني polite request، وال AD معناها advice. هنا الجمل هذني تشوفها، طبعا هاي تستخدم وياها قواعد خاصة بها. طبعا بالامتحان يعطيني مثلا put your bag on the conveyor belt، بين قوسين يعطيني polite request، طلب مؤدب، فايش راح تقول؟ would you put your bag on the conveyor belt please؟ polite request الى اخره. هسه نجي لموضوع القواعد. قبل ما نجي القواعد، هاي الكلمات مأخوذة من المحاورات، معانيها تقدر تستفاد منها إن شاء الله. throw away معناه get rid of، يتخلص من، ومعناها dispose of. نجي إلى الأشياء اللي تخص ال grammar، القواعد. polite requests، الموضوع الأول اللي هي الطلبات المؤدبة. الطلبات المؤدبة، لكيفية عمل طلب مؤدب، لكيفية طلب بأدب، نستخدم الصيغ التالية، إحدى الصيغ التالية. خاف تستخدم كل الصيغ، راح أقول إحدى الصيغ التالية، خاف تستخدم كلها. فواحدة من الصيغ would you infinitive، مصدر مجرد. infinitive معناه مصدر مجرد، انتبه، كلها مصادر مجردة. would you infinitive، كمل please، could you أو could I، طبعا ممكن أغير الضمير حسب الجملة، infinitive، حتى ممكن could we، okay، infinitive مصدر مجرد please، can you، can I infinitive please، و may I infinitive please. لا نستخدم أو لا تستخدم، لا تستخدم عفوا، القاعدة الأخيرة إذا بدأت الجملة بفعل مصدر ثم me. إذا مثلا هالجملة فعل مصدر، فعل مصدر، بعدين وراها me، حاول أنت لا تستخدم هاي القاعدة لأن ما ترهم وياه. get me a drink of water يعني أجلب لي شربة ماء، فايش راح أقول؟ would you get me a drink of water، ما يصير may I get me. ف could you get me، ما تستخدم can I، okay، may I همين هنا، انتبه، may I ما يصير انت تستخدم هسه can I، could I، فراح استخدم وياها you. would you get me a drink of water؟ could you get me a drink of water؟ can I get عفوا، can you get me a drink of water please؟ عفوا، نستخدم القواعد الثلاثة الأولى إذا أردنا من الشخص المقابل القيام بذلك العمل. أما القاعدة الرابعة عندما نطلب من المقابل أن نقوم نحن بذلك العمل. show me your passport، okay، ما يصير may I show me، موجود ال me، راح أقول would you show me your passport please؟ could you show me your passport please؟ can you show me your passport please؟ open your suitcase. انتبه، هاي الأشياء اللي موجودة اللي اشرحها القواعد حاليا أشياء تحدث داخل المطار، لأن الموضوع هنا عندنا أمن المطار. ف open your suitcase، الشخص أو الموجود، الموظف الموجود بالمطار مو هو اللي يفتح، ايش راح يقول؟ can you open your suitcase please؟ ما يقول may I open، هو ما يفتح، أنت تفتح. هل بإمكانك أن تفتح الحقيبة أو حقيبتك رجاء؟ see your tickets، هنا انتبه، أرى بطاقتك. may I see، هل أستطيع أن أرى أنا بطاقتك؟ مو أنت اللي تشوفه. راح أقول can I see، could I see، ما يصير would you see، مو أنت اللي تشوف بطاقتك، أنا أقدر أشوف كموظف بالمطار. could I see، can I see your tickets please؟ may I see your tickets please؟ أنا ما راح أحل كل الجمل، okay، على القاعدة تمشي. طبعا بالامتحان يعطيك polite request. بالنسبة لنمط قديم بالوزاري لازم تنتبه له، مو دائما يجي، طبعا هذه تجي مرات أسئلة خارج القطر. بعض المدرسين لا زالوا يستخدمون هاي الطريقة. أنا بالنسبة لي كمدرس بالصف ما استخدمه ويا طلابي، ما أجيب هيك صيغ، ما أجيب هيك صيغ. ask a taxi driver to give you a lift، اطلب، طبعا الحل يبدأ هنا بعد كلمة to أكثر الأحيان، give you a lift to the hospital، شي يكون الحل؟ راح أقول مثلا could you، راح أقول مثلا could، اكتبها capital letter. Could you give، انتبه، me، يجب تحويل ال you إلى me، give me a lift، يعني توصيلة، to the hospital. Okay, could you give me a lift to the hospital? Ask a waiter to bring you some water. شو راح اقول؟ Okay، راح اقول could you او would you bring me some water. أنا ما راح أحل كل الجمل. يجب تحويل ال you إلى me. Ask someone to open the door for you. For you يصير for me هنا. For you يصير for me. شو راح أقول؟ Would you open the door for me? ال for you تصبح for me، you تصبح me هنا، انتبه أيضا. Okay، لاحظ هاي الجملة، you are at the restaurant، هاي جملة زايدة، أنت في المطعم. Ask the waiter to give you، راح أقول would you give me some more bread، علامة استفهام، please، علامة استفهام. ما أحل كل الجمل، هاي تعرفها لازم. Suggestion، موضوع الاقتراح، الفعل المصدر، suggest يعني اقترح، suggest معنى اقترح. لكيفية تكوين اقتراحات نستخدم إحدى الصيغ التالية، نستخدم أحد الصيغ التالية. طبعا أكثر شيء الأول والثاني والثالث موجود، مستخدم، هاي موجود بحالة واحدة بطريقة واحدة بال activity book، فراح استخدم أكثر شيء هاي الصيغ أني. Meet at 3، منطيني we could infinitive، shall we infinitive، لا تنسى علامة استفهام من يكون الفعل قبل الفاعل. Let's ما يحتاج إلى علامة استفهام بالأخير، let's infinitive مصدر. Meet at 3 in the departure lounge، في قاعة المغادرة أو صالة المغادرة. Make suggestion، أو بين قوسين يعطيني بس suggestion. ايش راح أقول؟ Shall we meet at 3 in the departure lounge. We could meet وكمل. Let's meet وكمل. Watch the film. Let's watch the film. Buy a magazine. أنا ما راح أستخدم هاي الحالة، هاي حالة قلت هاي جملة واحدة موجودة بالكتاب النشاط. Okay. Buy a magazine. Shall we buy a magazine from the shop before boarding? Take a taxi to the airport. Meet. مثال وزاري، take a taxi to the airport if you like. Suggestion، فتستخدم واحدة من القواعد. إذا استخدمت القاعدة الثانية لا تنسى أن تخلي علامة الاستفهام. أنا هسه تمشي سريع لأن ما أريد الفيديو يطول عليكم. نمط قديم بالنسبة للموضوع ال suggestion، يجب اشتقاق مصدر مناسب حسب الحالة. هنا منطيني اقترح شيء لعلي اللي هو مريض، علي who is sick. هذا الاقتراح راح يكون من يمك، هذا نمط قديم أيضا، أنا ما أجيبها وتقريبا ما جايب الوزاري. إذا يجي قلت لك راح يجي بالامتحان خارج القطر. علي مريض، ايش راح تقترح له؟ راح تستخدم أحد صيغ الاقتراح. Okay، بس انتبه، في النمط القديم نستطيع أن نستخدم you كفاعل بدلا من we. ايش قلنا احنا؟ We could، فايش راح أقول؟ You could، فراح اكتب هنا you could go to the hospital. Okay، هذا الحل. فالاقتراح يكون من يمك. Suggest something to أحمد who has bad marks. أحمد عنده درجات سيئة، فايش راح أقول؟ You should study hard. Okay، أو أقول مثلا عفوا you could study hard، عليك أن تدرس بجد. قلنا نستخدم you بدلا من we حسب القاعدة، من الأفضل استخدام القاعدة الأولى أحسن. راح أقول you could، راح أقول you could بإمكانك عندما أكون متكلم غير مشمول بالاقتراح. يعني من تكون أنت مشمول بالاقتراح راح تقول let's، دعنا. ملاحظات تالية عن أنماط قديمة من الأسئلة إذا لم يكن الاقتراح معطى. مثلا طاني علي sick، يعني make suggestion، أنا ما أعرف شو ينطي. عند وجود كلمة we can، عند وجود العبارة، عند وجود العبارة Weaken او منطيني bad marks، حاول ان تكون الاقتراح مثلا study hard، you could study hard، يعني okay، ادرس بجد. عند وجود headache، ill، sick او دلالة مرض، نستخدم go to the hospital او go to the doctor. اقول you could go to the doctor كاقتراح. 3، عند وجود كلمة tired، I'm exhausted، يعني متعب، أنا منهك. my feet are killing me، هذا نمط قديم طبعا، قدماي تقتلاني أو تؤلماني جدا. نستخدم have a rest، okay، أقول shall we have a rest؟ هل نستطيع أن نأخذ استراحة كاقتراح. عند وجود كلمة late، نستخدم take a taxi أو wake up early كاقتراح. لقضاء عطلة، spend a holiday، طبعا هذا موجود ثالث متوسط، holiday، go to the north، نذهب للشمال كاقتراح. لاحظ هاي الجملة، I've got no money on me، واحد يقول أنا مفلس، ما عندي فلوس. Okay، make suitable suggestion. راح أقول shall I lend you some؟ Okay، هل أعطيك بعضها؟ طبعا هذا من ضمن الاقتراح، من ضمن النصائح همينه. Okay، بس ما اقدر اقول هذا ممكن يكون ولو shall I، هذا من ضمن موضوع الاقتراح، من ضمن موضوع ال offer، عفوا. اقدر اقول الابسط حتى ما يصير عندك اشكال، اقول can، حتى ما يصير عندك اشكال راح اقول can I lend you some؟ هل اعطيك بعضا منها؟ The room is cold، الغرفة باردة. make suitable suggestion. قلنا هاي كلها انماط قديمة. You could switch on the heater، يعني بإمكانك أن تشغل ال heater. There's something wrong with the car، هناك مشكلة بالسيارة. make suitable suggestion. let's take it to the mechanic، دعنا نأخذها إلى الميكانيك. طبعا هذا استنتاجي، ما أخذ كل شيء من الجملة هنا، بس اعتمد على المعنى. Ali has a headache، you could go to the hospital. هذا نمط قديم مثل ما قلت لك، أنا بالنسبة لطلاب إعدادية الخزاني ما أجيب هيك أنماط قديمة. عندنا الموضوع الآخر، موضوع ال offer، موضوع تقديم العرض. لتقديم عروضات نستخدم الصيغ الآتية، واحدة من الصيغ would you like me. طبعا أكثر شيء أستخدم هاي الصيغة أو هاي، okay، أو هاي. أكثر شيء أستخدم هذه الصيغ لأن بالتمارين كل الجمل اللي منطيني هي تبدأ بمصادر، فاحتاج أن أخذ الجملة أو القاعدة اللي بها مصدر. يعني هنا عندنا would you like me to infinitive، راح يعطيني هي وتكملة، أنا أحتاج أن أضع القاعدة قبلها. shall I infinitive علامة استفهام، I'll infinitive علامة استفهام. هذا مهم جدا أن تعرفه. الاسم الأمادي بعدين أجي عليه. open the window، offer، انطيني مصدر مجرد، راح أقول would you like me to open the window، أو أقول shall I open the window، أو أقول I'll open the window. help you with your suitcase، I'll help you with your suitcase، shall I help you with your suitcase؟ would you like me to help you with your suitcase؟ أنا ما أحل كل الجمل. هذا نمط وزاري حتى تعرفه، نمط قديم. offer your friend a cup of tea. انتبه عليه، منطيني cup of tea، هذا المعروض اسم مادي، المعروض أو اسم مادي، فأسهل قاعدة أن استخدم هاي القاعدة، أسهل شيء استخدم هاي القاعدة. راح أقول would you like a cup of tea؟ يعني هل تحب كوب أن تحصل يعني على كوب شاي؟ أسهل شيء. لاحظ السؤال في حالة عدم وجود مصدر يمكن اشتقاق مصدر مجرد. إذا انطاني مثل هذه الحالة وقال لي استخدم القاعدة اللي يحتاج إلى مصادر مجردة، يعني استخدم القاعدة الثانية، الثالثة أو القاعدة الأولى، ما قال لي استخدم هاي، فايش راح أقول هنا؟ أقول would you like me to، okay، هسه هاي القاعدة راح اقول offer you واكمل a cup of tea، لان ما يكفي المكان. انا ايش سويت؟ Okay، فكتبت القاعدة would you like me to. Okay، لاحظ في حالة عدم وجود مصدر مجرد يمكن اشتقاق مصدر، فنكتب give you أو offer you، نكتب offer you، يعني هذا المصدر offer، وأجيب الاسم المادي. ملاحظة: يجب تحويل الاسم الذي بعد المصدر. خلي أرجع أول مرة أمسح الأشياء اللي كتبتها. ملاحظة: يجب تحويل الاسم الذي بعد المصدر في السؤال إلى ضمير you. انتبه، help your father with his baggage، هاي نمط قديم أيضا. ساعد والدك بالحقائب مالته. Shall I help؟ استخدمت help. Your father راح يصير you، حتى your brother يصير you، your friend يصير you، with his أو her، okay، راح يصير your. ف shall I help you with your baggage؟ His يصير your baggage. Offer your guest another piece of chicken. Would you like؟ طبعا هذا الاسم المادي اللي اقصد به another، هذا اسم مادي، فاسهل شيء would you like واجيب الاسم المادي وعلامة الاستفهام، okay. مرات ينطيني هذا النمط قديم، use shall، استخدم shall، يعني يجبرك ان تستخدم قاعدة معينة. To offer to carry one of your friends' suitcases for him. Shall I، بعد to راح يبدي، carry one of، هنا your friends راح يصير your friends او your brothers, your fathers، okay. For him راح يصير for you. انتبه، for him تصير for you، okay. هاي انماط قديمة ما راح اشرحها. Use I'll، هنا يجبرك ان تستخدم I'll. To offer to help a friend، حتى a friend, your father، كلها تصير you. I'll help you with your homework. His راح يصير your، her راح يصير your. نجي للنصائح، نستخدم should و shouldn't. أكثر شيء أستخدم you should أو you shouldn't لإعطاء نصيحة وطلب النصيحة. Affirmative، بالجمل المثبتة، subject should infinitive، مصدر مجرد. Negative، الجمل المثبت منفية، subject shouldn't infinitive. بالسؤال أقدم should على subject، يعني أطلب نصيحة شخص. لاحظ منطيني example: Should I buy the red bicycle or the blue one؟ يعني هل تنصحني أن أشتري الدراجة الحمراء أم الزرقاء؟ Put air in your tires, they look a bit flat. فايش راح أقول؟ أنا ما أريد أمسح الخط حتى أبقيها. الحال you should put وأكمل الجملة مالتي، وهاي advice، يعني قدم نصيحة باستخدام should أو shouldn't. Leave lights on when going out after dark، اترك الإنارة مشتعلة عندما تخرج بعد الظلام. Give advice، ايش راح اقول؟ هاي نصيحة إيجابية، ترك الأضوية بعد خروجك من البيت عند حلول الظلام نصيحة يجب أن تفعلها، فأقول you should leave lights on when going out after dark. Keep keys on a hook. Okay، يعني وضع المفاتيح على كلاب، معلق على كلاب، by the window، بجانب النافذة. هذا المفروض الشخص ما يسويها من يطلع من البيت، المفروض ما يخلي المفاتيح معلقة قريبة عن النافذة. فايش راح اقول هنا؟ يجب استخدام shouldn't، okay. طبعا هنا بالوزاري ما يقول لك لا should ولا shouldn't، لازم تخلي shouldn't هنا. فايش راح اقول؟ You shouldn't keep keys on a hook by the window. Keep keys in a flower pot، يعني وضع المفاتيح في مزهرية أو تحت مزهرية، by the door، بجانب النافذة، لأن احنا نعرف الحرامية يندلون هيك أماكن، يعرفون بأن اكو شيء جوا المزهرية. فايش راح أقول؟ You shouldn't، استخدم مع هاي همينة you shouldn't keep keys in a flower pot by the door. هاي مثال وزاري، okay. Keep your passport in a safe place، يعني احتفظ بجواز سفرك في مكان آمن أو وضعها في مكان آمن. أقول you should keep your passport in a safe place. مرات يجي على شكل اختيارات should لو shouldn't، okay. You have to get up early in the morning، عليك أن تستيقظ مبكرا غدا. فهنا أقول you shouldn't stay up، يعني يجب أن لا تسهر. Stay up معنى يسهر، يجب أن لا تسهر إلى وقت متأخر في الليل. نمط قديم بالنسبة للوزاري بهالموضوع. Your friend has broken his leg، صديقك كسر ساقه. Advice، طبعا هي الأمراض والكسر القدم أو الساق تحتاج أن تستخدم مثلا go to the hospital. فايش راح أقول؟ You should go to the hospital. You should see a doctor، يجب أن ترى أو تزور طبيب. Advise your friend whose lips are sore، يعني قدم نصيحة لصديقك. اللي شفايفه متقرحة. ايش راح اقول؟ كان موجود بالوحدة الاولى، you shouldn't touch them. راح اكتبها، خاف ما تعرف تكتبها. You shouldn't touch them. هاي الطريقة، okay، هاي طريقة قديمة طبعا، ولو الجمل هذه موجودة بالكتاب، بس نمط السؤال قديم. ليلى has burnt her finger on the oven. ليلى أحرقت إصبعها على ال oven. Give advice. شو راح أقول؟ You should put plaster on it. You should go to the hospital. عليك أن تذهب إلى المستشفى مثلا. Your brother has headache. You should see a doctor. You should take an aspirin. Your friend's toe is bleeding. إصبع صديقك، إصبع قدمه ينزف. Give advice. عفوا، راح أقول مثلا you should go to the hospital. أكثر الأمراض أقول له go to the hospital أسهل. I'm going to be sick. سوف أتقيأ. Okay, take this bucket. You should take this bucket. You should carry this bucket. يعني شيل وياك السطل مثل ما كان موجود بالوحدة الأولى، الدرس الأول. I have broken my leg in a motorbike accident. Okay, we should go، أقدر أقول we should go to the hospital. يجب علينا أن نذهب إلى الطبيب. I feel dizzy. أشعر بدوار. You should lie down. يجب أن تستلقي. راح أكتب هنا you should lie down. Okay، هاي يصير. التمرين اللي موجود بال activity book، exercise A، مهم، صفحة 29، 30. Match the words and the definitions. المطلوب أن توصل الكلمات مع تعريفها. Write the words. المطلوب أن تكتب الكلمات بالفراغات. Empty فارغ، baggage أمتعة، حقائب، unattended لوحدها، بدون مراقبة، declare يعلن أو يصرح عن، dispose of معناه يتخلص من. Number one, without someone looking after it، بدون أن يعتني بها أحد، unattended. راح تخلي بالفراغ، مهم جدا، يجي بالامتحان matching توصيل. Bags and suitcases، الحقائب وحقائب الملابس، that carry your possessions on a journey، التي تحمل ممتلكاتك، possessions ممتلكات في رحلة، راح أقول baggage. There is nothing in it، لا شيء فيها، empty. Throw away أو get rid of، يرمي أو يتخلص من، dispose of يتخلص من. Say you are carrying something you need to pay duty on، يعني أخبرنا بأنك تحمل أو أعلن عما تحمل وتحتاج أن تدفع عليها ضريبة، duty، فراح أقول declare أعلن. Page 30، المطلوب راح نجي عليها، هاي الموجودة. Make sentence giving advice. المطلوب أن تكون جمل إعطاء نصيحة، making requests أو تكون طلبات، suggestions اقتراحات، and offers أو عروض. Use the phrases in the box. بعض العبارات أو بعض الجمل هنا ممكن استخدمها بصيغتين، ممكن يكون نصيحة، ممكن يكون طلب مؤدب، أو يمكن أن يكون اقتراح. فأنا كتبتها بجمل، كتبت بين قوسين هذا اقتراح، هذا نصيحة، هذا طلب مؤدب. عليك أن ترجع للقواعد. طبعا التمرين مهم جدا، مهم جدا. أنا ما أكدت على الأنماط القديمة، ليش؟ لأن كل الجمل، كل العبارات اللي موجودة هنا تبدأ بمصادر، فأحتاج القاعدة الرئيسية. Okay، الأنماط القديمة أنا بالنسبة لي ما أعتمد عليها كثير. أتمنى لكم الموفقية إن شاء الله. الدرس القادم راح يكون معكم الدرس الرابع. التمرين هذا مهم جدا جدا، عليها درجتين بالامتحان الوزاري. السلام عليكم ورحمة الله.